السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بجديد ومفيد في عالم التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد في عالم التطبيقات. اشتراكك في القناة وتفعيلك لزر الجرس واشتراكك في عضوية مميزة بيخلينا نقدر نساعدك ونرد على كل الأسئلة والاستفسارات بتاعتكم حول التطبيقات وعالم التطبيقات. عايزين تعرفوا التطبيق ده بيعمل ايه؟ التطبيق ده فايدته ايه؟ التطبيق ده بيشتغل ازاي؟ التطبيق ده حقيقي؟ التطبيق ده فيه ميزة معينة بتدوروا عليها مش قادرين توصلوا عارفين ان الميزة دي موجودة في التطبيق؟ كل ده بنقدر نعرفه لكم من خلال الفيديو شرح مفصل ومبسط للتطبيق، مميزاته وعيوبه وازاي بيشتغل وازاي بتشترك عليه وازاي بتلغي الاشتراك وكل حاجة عن التطبيق. طبعا ده بيتطلب مننا وقت وجهد، بالاضافه كمان ان احنا بنعرفكم التطبيقات الجديده اللي جوجل بلاي بتنزلها واللي بتسهل على الناس حياتها وبتخلي الناس حياتها بشكل افضل وبشكل اسرع. النهارده ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه كوين شات. التطبيق ده مساحته 15 ميجا، محمله اكتر من مليون شخص. التطبيق ده هو تطبيق مساعد شخصي مدعوم بالذكاء الاصطناعي. المساعد ده بتقدر تسأله على اي حاجة ويقدر يرد عليك فيها. اي سؤال، اي مسألة حسابية، مسألة جغرافية، مسألة فيزيائية، مسألة تاريخية، مسألة خاصة بالعلوم الطبيعية، خاصة بفكرة الكون وازاي الكون اتنشأ وايه اول الكائنات اللي كانت موجودة على الكون، والفضاء والكواكب والنجوم والمجرات. كل ده بتقدر تسأله فيه ويقدر يجاوبك عنها بأجوبة بسيطة جدا. وتقدر كمان على التطبيق ده ان انت تحط عليه صور ويقدر ان هو يجملها لك بالذكاء الاصطناعي. وتقدر كمان ان انت تطلب منه ان هو يعمل لك صور او يعمل لك مقاطع فيديو على حسب الخيال بتاعك ايه. يعني انت تقول له مثلا عايز فيديو يكون بيتكلم عن الطبيعة وعن إن منطقة جزيرة وسط بحر والبحر فيه شعاب مرجانية وواقف في الجزيرة مثلا اتنين اصحاب او واحد وزوجته او كده. بيقدر ان هو يعمل لك باي حاجة انت بتتخيلها. ده كده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق، بالاضافة كمان ان هو بيقدر يجيب لك آه موجز او مستندات تقراها، او تقدر انت تطلب منه ان هو يكتب لك مقال، يكتب لك رواية، يكتب لك قصة قصيرة، يكتب لك اي حاجة. ده كده الغرض من التطبيق. مشكلة التطبيق ان هو بيتضمن اعلانات وبيطلب منك الاشتراك وشراء التطبيق، بالاضافة ان التطبيق بيكون باللغة العربية والانجليزية. واللغة العربية اللي بتكون موجودة على التطبيق بتكون موجودة من خلال الاعدادات، ولما بتطلب منه ان هو يغير باللغة العربية وتطلب منه انه اي موضوع باللغة العربية تلاقيه بيجيب لها لك باللغة العربية معاها جزء من اللغة الصينية. دي برضو عيب موجود في التطبيق. بس كده يعتبر ابسط شرح بالنسبه للمميزات والعيوب. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح التطبيق معين يا ريت تسيب لي في الكومنت. لو اكتشفت ميزه او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. شكرا، سلام عليكم.